فايزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. دائين عليكم. تمتم يخلصوا les unités هنا، سبحان الله. انت تمتم تبدا تشكي. دقيقة خويا، اربع unité. حبيتوا لينا ايت ارا هنا انت ثاني. رجع له التليفون. وش بيك مسمار انت يا صاحبي؟ شكون هذا ايت ارا هذا؟ ايت ارا ما تعرفوش. الله يبارك يا سمير خو، والله ما شاء الله. الله يسلمك. سمير راه 20 mille يا خو، والله غير. والله مزيان عطيت لك يا يا خو، والله العجوزة مريضه مسكينه ما كانش. شوف 20 mille la caisse نحيها من الحساب. هاكو بارك الله فيك، والله راني زقو يا الله يبارك يا. يبارك فيك. با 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 يا خو، راه unité. unité unité يا. هاك خويا. صح ان شاء الله يا ربي يعطيك شكاره لويز وفيزا الانجليز. راه 20 mille باش خرجت بالسيف. والله غالب يا اخو. معليش وانت ثاني طحت فوندا يا ترمي علينا. راك شحال هذا لازم تلبس مع gilet pare-balles تيري يا حليل يا حليل. هادو هما اللي يديروا التاويل. اوه واش خويا ça va؟ راه شما اوه راه 20 mille. ما عنديش. راه 20 mille. كاش كاع. معليش راه نشرب. سمير. صح اسمي. حبيبي خلصت عليك ب les jouets. ها واش دير يا خو؟ اسمع حبيبنا راه 5000 هذاك مسيو ارا. او في الانجليز خويا. ما تقوليش راح. تصور فيسبوك مع بيج بانك. ما قاليش عباك. بيع الفلوس بيع ويزغد هذا. والله غير راح قول والله راه ويزغد. اقسم بالله غير. داتي واش راك خو؟ راه 20 mille يا خو حبابة. 20 mille لا حبيتي ولي كيما ايت ارا، والله غير تريح لنا في الجزائر. راه شوف شي واحد يعطيك 20 mille راه. 20 mille يا شيخ. والله ما نكذب. ما كان طمعنا انا مش تاع غربه، الله عيب عليكم. اقسم بالله غير عيب عليكم، انا نموت على حومتي، انا كي نلحق الغربة عباك نكره حياتي، نحب غير وقتاش نولي. واش فيها حومتك باش تحبها انت؟ اولهم سمير الكذاب mythomane، ينفونتي حكاية باش الحومه كاع تهضر عليه، par exemple يقول لهم انا ما خدم ما ياخذ dossier تاع الفيزا. فيزا راك رايح؟ نروح لازم تدخل حتى لواحد عباك الحومه يعسو يقرعجو وقت تغلي خويا. على بالي سرك في بان ما تكسرش راسك. هاي خلاص هاي جات رولي دادي انا نروح. حتى لواحد حتى لواحد. مهني سامي. باين مخدوم. السلام عليكم. صح. قولوا ليش تيرا؟ والله غير على التيرا جا سامي. هما يغيروا من احنا تيرين. خويا سمير كرطاب هذا في عفسه اخو، فهمنا اخويا. صافي. مختار بيناتنا واحد ال dossier تاع الفيزا، خلوا حتى لواحد. والله غير نفرح لك يا خويا سمير، ربي يسهل لك ان شاء الله. حلاني ان شاء الله. ربي يسهل يا سمير، والله غير ندعي لخويا ربي يسهل. مختار ميتة في البيت. ربي يسهلك. ما فهمتش انا يا خويا، دائما هكذا يرفزوني انا في الفيزا، انا حاب نروح يا خو، نروح محطة انايا. وين تروح؟ الانجليز؟ نروح الانجليز. وين جات يا فيكم غير المعاندة انتوما، واقيلا سمعت سميرة ورايح حبيت تروح. لا قال لكم؟ انا قال لي. لا قال لي. اسمع قال كاع الحومه. لا يو كذاب. والله ما نكذب. الحومه كاع سامعه والله غير ويدير واحد الكرطه بابك ما باش كاع واش في هذيك الكرطه. انا حاب ندخل في هذاك الكرطه. يا خويا كون ركبتو يا خويا. السلام عليكم. انا غادي نمشي. طلع طلع جيبوا الكرطاب على صبر بالميجي. يا فيزا الانجليز. بهدلتني على بالك. راه هو دا. واش عليك حبيبي؟ كيفاه؟ واش تشيبا؟ ما كاين والو يا خو. واش غنديرو؟ نكريسيو؟ نكريسيو كيما مداري. في الحومه كاين groupe produits chimiques بالحنه، غير يطيحوا زقوا يدوروها بابا سالم. هكذا ينافيكيو باش يلقاو العشية بتبنيجه هي كاع. انا فاش تعجبني الناس على بالهم بهم، بصح يديروا لهم قسطوهم، يرموا لهم شوية تقرقيبات. زنقة حراش فارغين شغل، يجوز يقولوا له. كانيش يا. اللي يجيبها لروحو هذاك راحت عليه. هذا هو الصامت تاع الحومه، يموت على طوموبيلتو tellement غسلها بزاف حالت. نحب نستشفى فيه كي يلقاش بلاصة وين يقاري، يهبل يقعد سوايع هو يستنى. والله ماني طالع، ناكل هنا انا. تلقى بلاصة. شنو يديروا لها طونوبيل انا؟ هكذاك قاعد صامت وغير يلقى بلاصة كيفاش يقلع. هكذاك وما يتهناش، كل نص ساعة يحبط يفيريفيها. وسامر خلاص طفى مسكين. قالوا لي اسمع اسمع قال لك. Et à la fin bien sûr عندنا معاد le grand joueur، نموتوا عليه، عنده واحد الموهبة ياكل في chewing-gum ويجونغلي به، يحطه في فمه normal يلعب به منا الغدوه. حاجة اللي تعجبني فيه la précision، يا خو اوزيل وما عندوش هكذايا. كي نقولوا جيبها له في الراس يجيبها له في الراس. اقسم بالله هاي ولاش نحب نقعد في الحومه انايا. قاعدين في الحومه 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 الحومه، تقطع وتقرعيش والعين المسمومه. قاعدين في الحومه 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 الحومه، تقطع وتقرعيش والعين المسمومه. قاعدين في الحومه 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 الحومه، تقطع وتقرعيش والعين المسمومه. شوفي فيا 100% حومه، جيت نشوفكم، انا من غليزان. كاميرا مان طحت الواحد. هذا هو درواز اللي اسمه تسمعوا بزاف ديال حومات. درواز درواز درواز. بزاف الخدمة، هذا الصحبة ما عنده بزاف الخدمة. هكذاك الحوته اللي صيدناها. لهم bye bye. السلام عليكم. هذا يحفظ عمي احمد الله يرحمه، كان عامل الشرطة. هذاك عمي احمد كان مساهين الله يرحمه عمي احمد في هذه العواشر، ونسلموا على اهله وعلى غانم. السلام عليكم. والله.